السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. حبايب قلبي اللي أول مرة يشوفوا القناة ما ينسوش اشتراك وتفعيل زر الجرس وتعملوا لي لايك للفيديو فضلا طبعا من حضراتكم وليس أمرا. بحبكم جدا جدا في الله. ربنا يكبر خواطركم ويرضيكم ويرزق كل مشتاق بما يشتاق. اللهم آمين يا رب العالمين. ربنا ما يحوجنا أبدا للقاسية قلوبهم. اللهم آمين يا رب العالمين. طبعا برحب بحبايب قلبي الناس الجديدة اللي انضمت لعيلتي، برحب بكم، بقول لكم وجودكم معايا ده شرف ليا وتاج على راسي. ربنا ما يحرمنيش منكم ابدا ابدا ويجبر خواطركم كلكم يا رب ويشفي كل مريض. اللهم امين يا رب العالمين ويصبر كل مبتلي واحنا بالجملة اللهم امين يا رب العالمين. انطلب مني ان انا اعمل روتين عند طيوري. بما ان انا ما عنديش طيور صغيره فالروتين مش هيبقى كامل قد كده، بس انا طبعا عندي الطيور اللي حضراتكم شايفينها دي ما شاء الله تبارك الرحمن. فانا لان طبعا انا مخلصه كله قبل العيد يا جماعه، انا مخلصه كله. الطيور اللي كانت عايزه تتباع الطيور الصغيره كله مخلصه اوردراتي كلها قبل العيد الحمد لله رب العالمين. يعني فطالعه من العيد انا ما عنديش الا اوردر او اتنين، وبصراحه انا مأجلاهم. يعني انا مأجلاهم مش قادره لهم بصراحه. يعني عندي طرقات كتيره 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 كلها كده جايه ورا بعضها، فقلت لا بما انهم اصلا مش محتاجين، يعني مش محتاجين الاوردر ده دلوقتي. هما بيقولوا بصراحة يعني ناس محترمة قالوا لي في الوقت اللي تفضي فيه يا ريفية اعمليه، في الوقت اللي انت حاسة نفسك فاضية فيه ورايقة كده، يعني ما تزنقيش نفسك ليه لان هما عايزينه في ميعاد معين. فقلت بدل هما كده كده متأخرين فيه عايزينه متأخر يعني فانا اوديه لهم صابح بصراحة. يعني لان انا ما بحبش ان انا اودي حاجتي تكون متفرزه، انا احب حاجتي تروح لاصحابها صبحه يا جماعه. فهم عايزين افرزه فانا مش هفرزه. كده طبعا انا زي ما حضراتكم شايفين نزلت عند الطيور الصبح، علفتها كده وظبطتها وغيرت لها الميه وظبطتها كده وقمت كان عندي الفراخ البيضه ديت عايزه تتنضف يا جماعه. ما شاء الله ولا قوه الا بالله. انا دابحين 10 فراخ عامه يعني، فما شاء الله كانت عايزه تتنضف. قلت لما انضفهم وكده وانقعهم واظبطهم، لان انا اصلا يعني شغلي النهارده بسيط. يعني انا ما عنديش يعني او بمعنى اصح انا مش هشتغل في الشقه النهارده قد كده. طيب ليه يا رفيع؟ لان انا يا جماعه الفراخ البيضه ما بتستناش، الفراخ البيضه خلاص بدل وانها جه فعايزه تتنضف. فانا طبعا نزلت نضفتهم تحت وطلعت بيهم. طبعا انا بسيب مطبخ نضيف عامه لما اجي انضف طيور وكده، فبسيبهم نضيف. بنزل بقى انضف الطيور تحت عند في الاوض اللي حضراتكم شايفينها، انا منضفه معاكم كتير قوي قبل كده. فنضفتهم وغسلتهم وطلعت كملت عفوا يا جماعه، طلعت كملت بقى نقعانهم وغسلهم كده فوق. جبت طبعا غسلتهم كويس جدا، شلت منهم اي زيادات، وقمت ربنا بعت لي طبعا البيضتين دول النهارده الحمد لله الحمد لله نعم الحمد لله. يعني من زمان اصلا ما جاليش بيض. فقمت بقى يا جماعه جبتهم بقى ونقعتهم بليمون وميه وملح، يعني ليمون وميه وملح، ولو عندي خل بحط، بس انا ما اعرفش ان ما كانش عندي خل في الوقت ده او عندي خل ونسيته. كده انا منضفه كل حاجه، حتى الجراد اللي اعزكم الله بعلف فيها الطيور انا كنت غسلاها ومظبطاها يعني عامه يعني، ومظبطه حالي كده الى حد ما. انا ما بنزلش انضف طيور الا اذا كانت شقتي نظيفه وبيت نظيف. انزل بقى انضف الطيور، انما انا ابدا كده من غير ما انضف شقتي انا ما بعرفش يا جماعه، ما بعرفش والله. لازم اكون مروقاها ومخلصاها ويعني مظبطين حالنا. ده عامه انا لما بنضف طيور كده. بعد ما نضفتهم وخلصت كده لقيت الدكتور متصل بيا، يا مؤمن انا عندي كتاكيت. طيب يا دكتور انا ما عنديش استعداد لهم النهارده. قال الكتكوت حلو وانا عندي الكتاكيت. طب عامل كام الكتكوت الابيض النهارده؟ كان عامل 22 جنيه. قلت له ماشي خلاص نتوكل على الله وجيب لنا بقى جيب لنا بقى قال خلاص هتيجي تاخديهم. اتصلت بالتوك توك كان جاي، فقلت بدل ما يجي ويرجع وانا اروح وارجع وكده وجري على الفاضي، قلت له بقى جهز لي التحصينه بتاعتهم الاستقبال ده والاستقبال بتاعهم، وحطهم لي في كرتونه كده واغطيهم كويس، وبعدين وابعتهم لي انا هبعت لك التوك توك ياخدهم. قال لي تمام. وفعلا ده اللي حصل. اتصلت قال لي انا في مشوار قريب وقدامي نص ساعه. قلت له ماشي خلاص انا خلصت مع الدكتور
فالدكتور يعني فقال ايه، بعد عليهم وخلاص، قول له طلب ام ايمان وهو هيعرفه خلاص يعني، وهو عارف اصلا برضو ان التوك توك ده وسيله الاتصال. ابني بقى مش بخليهم في حالهم يا جماعه، والله ما مخليهم في حالهم ابدا. طبعا هو على ما اتصل بيا وقبل التوك توك ما يجيبهم انا كنت مجهزه، كان عندي شويه نشاره وجهزت الحضانه بتاعتهم وجهزت لهم اللندا ال200. الكتكوت يا جماعه طالع من البيضه، انا برمي الكتكوت كده ليه؟ اشوفه مفوق ولا ايه يعني. لو الكتكوت رميتيه كده بس ترميه يعني، ما ترموهوش تسكعيه في الارض يموت، لا ترميه كده يعني بالراحه، لا هو بالراحه ولا قوي بصراحه يعني، عشان تشوف الكتكوت فارق معاكي ولا فايق ولا لا، لان احنا في الحر اصلا. وجبت اللندا ال200 شغلتها، واللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وظبطتها. بصوا انا سايبه فوق الفراخ مكشوف كامل، لان احنا في الصيف لا ينفع ان انت تحطي لندا بيضه في وسطهم وتغطي عليهم، ولا ينفع ان انت تحطي لندا 200 من اللي هي الحمراء في وسطهم وتسيبوهم مكشوف يعني ايه، وما تغطيش عليهم يعني. ظبطي نفسك كده، لان طبعا ده كتكوت طالع من البيض. تمام تمام كده. بقى دلوقتي عملت ايه يا رفيه؟ انا طبعا عملت الغدا لعيالي، عملت لهم رز بشعريه وخدت فراخ من اللي انا منضفاها، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. طبختها لهم وعملت حبه بطاطس كده، وقلت ربنا يديمها نعمه علينا يا رب ويحفظها من الزوال، اللهم امين يا رب العالمين. اتمنى ان روتين النهارده يكون عجبكم، واتمنى ان انا اكون عند حسن ظنكم واكون ضيفه خفيفه على قلوبكم. ده الروتين النهارده كان عنده طيوري. طبعا الروتينات بتختلف عند الطيور عندي لما بجيب طيور صغيره، وبكون عندي تحت طيور صغيره، فانتظرونا ان شاء الله في اللي جاي، هيبقى روتينات جامده جدا وهتعجبكم ان شاء الله. وكل اللي عايز حاجه يطلبها مني في التعليقات ان شاء الله هعملها لكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه